السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان الأخوات، مرحبا بكم كاملين بعد غياب طويل خارج عن الإرادة ديالنا. رجعنا اليوم دائما في السلسلة ديال الضريبة على الأرباح العقارية، l'impôt sur les profits fonciers ou bien les profits immobiliers. بالنسبة للناس اللي كيكتشفوا القناة لأول مرة، اللي ما تفرجوش في لي فيديو بريسيدون سور لي بروفي فونسيي، ممكن يرجعوا للقناة يعرفوا شنو هي الضريبة على الأرباح العقارية، كيفاش كتحسب، اشنو هما الإعفاءات إلى غير ذلك. اليوم إن شاء الله غنهضروا على واحد السوجي تري امبورطون اللي هو لو كونترول فيسكال أو بيان المراجعة الضريبية في الضريبة ديال الأرباح العقارية. شحال من واحد تيقول لك بعد درت التصريح ولكن جاتني المراجعة. اليوم ان شاء الله نهضروا باختصار حول لو كونترول فيسكال اون ماتيير ديال لامبو سور لي بروفي ايموبيلي. بالنسبه دائما لي ريفيرونس هو او بيان لو ريفيرونس هو المدونه العامه للضرائب، الكود جينيرال دي زامبو. لارتيكل 224 الفصل 224 هو اللي تيعطي لو دغوا دو كونترول او بيان حق المراجعه بالنسبه لادمينستراسيون فيسكال، بالنسبه لاداره الضرائب. كيفاش الملزم او بيان البائع كيحط تصريح، الاداره الضريبيه عندها لو دروا دو كونترول، عندها الحق في المراجعه. اشنو كيراجعوا؟ soit des apporter, l'objectif est d'apporter des rectifications ou à procéder à l'estimation, soit ديال le prix d'acquisition ou bien les dépenses d'investissement non justifiées. تيراجعوا le prix d'acquisition، الثمن ديال الشراء ou bien ثمن الاقتناء ديال الملك. الا ما عندكش واحد الوثيقه درتي هنا ليستيماسيون، ممكن ما يقبلوش ديك ليستيماسيون. aussi les dépenses d'investissement non justifiées، يعني بنيتي شريتي واحد الارض وبنيتيها، في لي ديبونس دانفستيسمون اللي هما لي كونستركسيون البناء ما عندكش لا جوستيفيكاسيون، يعني ما عندكش لي فاكتور. هنا الاداره الضريبيه عندها الحق ما تقبلش دوك لي ديبونس دانفستيسمون نون جوستيفيي، او بيان تيديروا المراجعه لا فالور فينال دي بيان سيدي، يعني ثمن البيع. انا بات بواحد الثمن، الاداره الضريبيه كتقول لي ودي بني بالنسبه لذاك الثمن اللي درتي في العقد ماشي هو الثمن الحقيقي ديال داك الملك، يعني ماشي لا فالور فينال ديالها هي هذيك. كيفاش تيعتمدوا سكون ابيل لو ريفيرونسيال دي بري، بين لو ريفيرونسيال ديال لي ترانزاكسيون ايموبيليير، راه كتلقاوه في الموقع ديال المديريه العامه للضرائب. اشنو هو هاد لو ريفيرونسيال؟ تيحدد ليا كل بلاصه الثمن المرجعي ديالها، واش ارض، واش فيلا، واش ابارتمون، واش جديده، واش قديمه. تيحدد ليا لو متر، لو بري بار متر كاري بالنسبه لكل بلاصه. وكاينين شي بلايص الا دخلتوا للسيت ديال ما غتلقاوش كلشي المدن، كاينين شي مدن ما عندهمش داك لو ريفيرونسيال. تعتمدوا سكون ابيل لي بوست دو كومباريزون اللي هما عناصر المقارنه. عناصر المقارنه يعني ديك الاداره تيكون عندها دي فونت، العقود ديال البيوع دازو بواحد الثمن، داك الثمن تياخذوه كثمن مرجعي. داكشي علاش بعض المرات تيبيع شي واحد تيكون مثلا مزير في الفلوس، تيبيع تيقول لك لا انا الثمن الحقيقي داكشي اللي شريته هو اللي درت في العقد. الاداره الضريبيه ما كتكذبكش، ما كتقولش لك بان داك الثمن اللي درتي كذبتي، ولكن كتقول لك بان الثمن الحقيقي وبيان لا فالور فينال ديال لو بيان ماشي هي هذيك اللي في العقد. يضطروا يديروا واحد المراجعه. بالنسبه للمسطره وبيان لا بروسيدور نشوفوها اون ديتاي. عندنا دو بارتي، عندنا لادمينستراسيون فيسكال وعندنا لو كونتريبيابل اللي هو الملزم، في هذه الحاله هو البائع. فاش تيحط لو كونتريبيابل لا ديكلاراسيون، الاداره الضريبيه عندها الحق في المراجعه. كتصيفط ليه، عندها لو ديلي ديال 90 يوم، يعني 90 جور من لا دات ديال ديبو ديكلاراسيون. حطيت لا ديكلاراسيون في لا دات، الاداره عندها 90 يوم باش دير المراجعه. كتصيفط ليا واحد بريمير ليتر دو نوتيفيكاسيون، رساله تبليغ.
دونك الرساله الاولى التبليغ وهي رساله التبليغ الاولى. دونك اشنو تيكون في هاد لا ليتر؟ تيكون فيها بان لي كوردوني ديال السيد، لادريس ديالو، بان حطيتي التصريح ديالك سويت فوتر ديكلاراسيون في لا دات تيل باش بعتي هاد لو بيان. دونك فوالا لي رودريسمون اللي دارت الاداره، ها هما لي مونطون ديكلاري بحال مثلا الا دارت المراجعه في ثمن البيع. دونك فوالا لو بري دو فونت ديكلاري، فوالا لو بري دو فونت روتوني ou bien proposé par l'administration fiscale. تيحسبوا من جديد على الثمن اللي حسبات الاداره، تينقصوا داكشي اللي خلصتي ديجا في لا ديكلاراسيون الا خلصتيه، وتيخرج لك ان كومبليمون. وهذا الكومبليمون هو اللي تيقول لك خصك تخلصو. دونك بالنسبه للتبليغ، دونك خصكم ترجعوا للمدونه العامه للضرائب باش تعرفوا في الارتيكل 219 جو كخوا. دونك فيه امتى كنعتبروا بان السيد مبلغ قانونيا. دونك فاش تيتوصل الكونتريبيابل بيان لو فوندور بهاد الرساله، دونك عنده ان ديلي ديال 30 جور، عنده ديلي ديال 30 جور، عنده 30 يوم من لا دات ديال لا ريسيبسيون ديال لا نوتيفيكاسيون، من لا دات ديال التوصل بالتبليغ. دونك عنده الاجال ديال 30 يوم. عنده هنا دو شوز، سوا تيمشي الى قبل دوك لي غودريسمون اللي دارت الاداره، يعني تيمشي يخلص. ما قبلش دونك خصو يجاوب لادمينستراسيون فيسكال هنا. دونك خاص اون ريبونس، دونك اون ريبونس تصيفط للاداره، يعني كتجاوب على لا ليتر اللي صيفطو بان فوالا داكشي اللي درت انا هو اللي صحيح، داكشي ما قابلش يعني لو غودريسمون اللي دارت الاداره. دونك الاداره فاش كتوصل بلا ريبونس ديال الكونتريبيابل، عندها ان ديلي ديال 60 جور، عندها 60 يوم من لا دات ديال لا ريسيبسيون ديال لا ريبونس، من لا دات ديال التوصل بالجواب عندها ديلي ديال 60 يوم باش تشوف الاجوبه ديال الكونتريبيابل. دونك الا قنعها دونك مزيان، دونك راه ما كتصيفطش ليه، تسالي البروسيدور. دونك الى الاداره دائما كتقول بان هذاك لو غيدغيسمون اللي دارت هو اللي صحيح، عندها لو ديلي ديال 60 يوم من لا دات ديال لا ريسيبسيون باش تجاوب، يعني باش تصيفط لي كونتريبيابل اون دوزيام ليتر دو نوتيفيكاسيون، رساله التبليغ الثانيه. هنا كتحدد ليه لي باز عاوتاني اللي خدات، وكتقول ليه بانه عندك لو ديلي ديال 30 يوم سواء تخلص ولا تجاوب الى ما اقتنعتيش، وطلب لا كوميسيون لوكال دو تاكساسيون، لا كوميسيون لوكال اللجنه المحليه للضريبه. دونك فاش كيتوصل لو فوندور بهاد لا دوزيام ليتر دو نوتيفيكاسيون، عنده ان ديلي عاوتاني ديال 30 جور باش يجاوب لا دوزيام ليتر. دونك هنا عنده لو ديلي ديال 30 جور، سوا الا قبل لي غودريسمون كيمشي يخلص، الا ما جاوبش في 30 جور كيتعتبر بان قبل لو غودريسمون، دونك لامبوزيسيون اي ايطابلي سور لي باز ديال الاداره. الا ما قبلش هاد لي غودريسمون خصو يجاوب في داك لو ديلي ديال 30 جور ويطلب بانه ما قابلش هاد لي غودريسمون، وكنطلب لو جو لي اللجنه المحليه للضريبه، لا كوميسيون لوكال دو تاكساسيون. دونك فوالا هذه هي لا بروسيدور. دونك نعتبروا بان لو كونتريبيابل ما قبلش هاد لي غودريسمون، دونك نشوفوا نديروا واحد نظره على لا كوميسيون لوكال تاكساسيون. دونك ما غنعطيش بزاف لي ديتاي، دونك اللي بغى لي ديتاي غيمشي لارتيكل 225 ديال كود جينيرال دي زامبو. دونك هاد لا كوميسيون لوكال تاكساسيون يعني تتكون محليه، تيكون فيها ماجسترا قاضي هو لو بريزيدون، تيكون واحد الريبريزونطون ديال الغوفرنور، و تيكون لو شاف سيرفيس لوكال ديال لي زامبو بيان لو ريبريزونطون ديالو اللي هو كيتعتبر نيت لو كوميسير رابورتور، و تيكون فيها ان ريبريزونطون ديال لو كونتريبيابل. دونك ديلي ديال لا روكيت اللي هو 3 موا، يعني من لا دات ديال لا ريسيبسيون ديال لا ريبونس ديال لو كونتريبيابل تيقول لي ودي راه ما قابلش دوك لي باز اللي درتي في لا دوزيام ليتر. دونك لو السيرفيس ديال لي زامبو عنده 3 موا باش يحط لا روكيت اوبري دو لا كوميسيون، عنده 3 موا. دونك الا فات هاد لو ديلي ما حطش
ديك لا روكيت دونك تعتبروا بان داكشي اللي قال لو كونتريبيابل هو اللي صحيح، يعني ما يمكنش لامبوزيسيون تكون اكثر من داكشي اللي قبل لو كونتريبيابل. دونك اون فوا كتحط لا روكيت auprès de la commission locale de taxation, la commission locale de taxation عندها un délai légal ديال 12 mois من لا دات ديال لا ريسيبسيون ديال لا روكيت باش يعطي لا ديسيزيون ديالو. دونك هنا كاينين جوج حالات، soit la décision il est prise dans le délai, donc خدات la décision في داك لو ديلي نورمال اللي هو 12 شهر. دونك هنا le rapporteur, le commissaire rapporteur اللي هو الشيف دو سيرفيس ديال لي زامبو كينوتيفي لا ديسيزيون لي بارتي اللي هو لي كونتريبيابل والاداره في واحد لو ديلي ديال 4 موا من لا دات ديال لا ديسيزيون، 4 شهور من تاريخ ديال لا ديسيزيون القرار. دونك تينوتيفي لا ديسيزيون. كاين الحاله الثانيه الى داز لو ديلي ديال 12 شهر وما خداتش لا كوميسيون لا ديسيزيون. دونك كاينين هنا جوج حالات. دونك لو رابورتور لو كوميسير رابورتور دونك عنده شهرين من لا دات من ليكسبيراسيون باش ينوتيفي او بيان بور انفورمي لي بارتي، كي انفورمي الكونتريبيال تيقول ليه فوالا بان لو ديلي ديال 12 موا راه داز لا كوميسيون ما خداتش لا ديسيزيون، وعنده شهرين من لا ريسيبسيون ديال ديك لاتر دانفورماسيون باش يعطي لا روكيت auprès de la commission nationale de recours fiscal. Donc هذه commission nationale donc لجنة وطنية، يعني c'est une لجنة دائمة في الطعون الضريبية. donc عنده 2 mois après la réception de la lettre d'information. donc دابا نمشيو نشوفو المهام ديال la commission nationale bien le délai. donc la commission nationale de recours fiscal la même chose عندهم ديلي. دونك بالنسبه للاداره عندها ديلي ديال 3 موا après la date de réception de la réponse à l'usage par le contribuable باش يديروا لا ريكيت. ولا كوميسيون ناسيونال حتى هي نفس الشيء عندها ديلي ديال 12 شهر après la date de réception de la requête. ولي ميم سيناريو اللي كاينين في لا كوميسيون لوكال اللي كاينين هنا في لا كوميسيون ناسيونال. دونك نعتبروا بان لو كونتريبيابل فاش مشى لا كوميسيون لوكال تاكساسيون دونك خدات لا ديسيزيون في لو ديلي نورمال ديال 12 شهر، ولكن لو كونتريبيابل ما عجبوش ديك لا ديسيزيون اللي خدات. دونك هنا تنخرجوا من الكونطونسيو ادمينستراتيف كنمشيو للكونطونسيو جوديسيير، ونمشيو لا بروسيدور جوديسيير لارتيكل 242 دو كود جينيرال دي زامبو. دونك لو كونتريبيابل في هذه الحاله الا ما عجبوش القرار ديال لا كوميسيون لوكال تاكساسيون ولا ما عجبوش القرار ديال لا كوميسيون ناسيونال تاكساسيون، هنا تيمشي للمحكمه. دونك عنده لو ديلي ديال 60 جور دونك 60 يوم من لا دات ديال لا نوتيفيكاسيون ديال لي ديسيزيون ديال لي كوميسيون، من لا دات ديال تبليغ بالقرار اللي خدات لا كوميسيون سوا لوكال سوا ناسيونال. دونك انا كملزم و بيان كفوندور عندي 60 يوم من هاد لا دات باش نمشي نحط ريكلاماسيون ديالي auprès de le tribunal compétent. دونك فوالا هادي غير واحد النظره شموليه على لا بروسيدور كي دايره ديال لي ريكتيفيكاسيون بيان ديال لو كونترول فيسكال او ماتيير ديال لامبو سور لي بروفي ايموبيلي او بيان لي بروفي فونسيي. دونك اللي بغا ديتاي مزيان غيمشي لهاد لي زارتيكل اللي قلت في الكود جينيرال دي زامبو. دونك كنتمنى عجبكم لا فيديو استفدتوا معنا، وما تنساوش الاشتراك. والسلام عليكم ورحمه الله.